Bonjour à tous, aujourd'hui on va travailler l'exercice numéro 5 de la série 1 d'algèbre espace vectoriel SMPC S2, l'algèbre 2. Les familles suivantes sont-elles libres, c'est-à-dire linéairement indépendantes? Voilà, donc on commence. Donc pour la première question, les familles suivantes sont-elles libres? Dans R3, on a U1 est égal à 1, 1T, U2, 1T1, U3 et T1, 1, avec T appartient à R. Donc, voilà, c'est simple. Soit, donc on va voir la première méthode. La deuxième méthode, c'est déterminant. C'est d'utiliser déterminant. Cette famille-là est libre si et seulement si déterminant de ces trois vecteurs est différent de 0. نعربوا شويه المهم اخوتي كاينه لا بروميير ميثود هي هذه وهي لا ميور ما غتلقاوش محسن منها مير هي شويه فيها شويه ديال الخدمه ولكن ملي تولفوها ما غتبقاش تجيكم منكشه. لا دوزيام ميثود غنستعملوا الديترمينون غتقراوه في لي ماتريس اكسيتيرا. دابا نتوصلوا لهادشي ما نسبقوش الاحداث. ونورمالمون vous pouvez les utiliser parce que قريناه في 5e قرينا الديترمينون في 5e يعني ماشي شي حاجه. المهم فوالا دونك غنقولوا سوا هادشي هادي اللي بالزرق غتحفظوها سوا الفا بيتا غاما ابارتين ار تيل كو الفا فوا يو 1. هاد اليو 1 كتغير تقدر تكون في تقدر دبل في المهم واحد الفيكتور يو 1 يو 2 يو 3 اكسترا صافي باينه. دونك هادشي هذا شنديرو غادي نعوضو يو 1 شنو هي 1 1 تي راه عندنا داكشي في ليكزيرسيس ها هي يو 1 هي يو 2 هي يو 3 بيتا كذلك 1 تي 1 بلس غاما فوا هادو تنقلبهم هاد الفيكتور تتكون هكذا تنقلبها هكذا باش نسهل عليا ايتيغال 0 0 0. دابا هاد الزيرو باش نردوها فيكتور تولي 0 0 0 كانوا عندنا 4 تولي 0 0 0 يعني 4 الزيروات. المهم دونك هنا الفا فوا 1 هي بيتا فوا 1 هي بلس غاما فوا تي ها هي ايتيغال هاد الزيرو اللي هنا مزيان اكسيتيرا لا ميم شوز بالنسبه لهادي الفا 1 بيتا تي اكسيتيرا. المهم غادي نكونوا هاد السيستيم مزيان. دابا هنا هادشي اللي تتعرفوا ديروا نتوما هادشي اللي غتعرفوا ديروه. انا بالعاني خدمت بهاد لا ميثود حيت البروف راه جا ونورمالمون وجا ديريكت وخدم ديريكت سي كدا اكسيتيرا. ولكن نتوما منين تجيبوا هاد المعرفه كامله هاد لا كونيسونس كلها منين تجيبوها ما يمكنش. الور هنا غادي نفكروا شويه. تخيلوا معايا دابا هنايا عندنا الفا بلس بيتا بلس غاما تي دونك الفا بلس بيتا تي بلس اكسيتيرا. نقدروا نشوفوها حتى من لي فيكتور كيتشابهوا لي فيكتور يعني فيهم يعني كيتشابهوا. دونك الفاريابل الوحيد اللي كاين هو التي. هذاك التي تخيلوا معايا الا كان تيساوي واحد يعني حتى هو بحالهم. الا كان حتى هو واحد يعني غتكون هاد الفيكتور تتساوي هاد الفيكتور تتساوي هاد الفيكتور يو 1 اتيغال يو 2 اتيغال يو 3 بمعنى جوج في يو 1 تتساوي هي يو 2 بلس يو 3 جوج في يو 3 في يو 2 هي يو 1 بلس يو 3 جوج في يو 3 هي يو 2 بلس يو 1 يعني كيتكتبوا على شكل كما تنقولوا بحال اللي تنقولوا في الاستقاميه كولينيير يعني ليي. دونك راهم ليي يعني يعني on peut éventuellement s'apercevoir que de U1 est égal à U2 plus U3 يعني كيتكتبوا بحال هذا الشكل هذا. فوالا حنا نحاولوا نكتبوها هنايا. دونك جوج فوا U2 هي فوا U1 هي U2 بلس U3 والعكس تقدر تضرب جوج في هذا اكسيتيرا. المهم تيتكتبوا على هذا الشكل. دونك هاد لا فامي هادي راها ليي يعني ني با ليبر ليي صافي مزيان. الا كانت تي دابا هادشي الا كانت تي ايتيغال 1 هادشي تنفكروا دابا حنا مازال ما خدمنا ما والو ها تنفكروا مزيان تنحللوا. الو دابا حنا غادي نخدموا بالطريقه اللي كتفكروا بها نتوما. غنخدموا بانها هاد تي ديفيرون دو نحلوا ليكواسيون هاد السيستيم غنحلوه. شندير عندي هذا لا لين الاولى L1 سميتو L1 لا لين الثانيه سميتها L2 L3. المهم دونك هنا غادي نشد هذا دائما تيبقى هذا خليوه فيكس. هادشي غادي غتفهموه مزيان في لي ماتريس. المهم بقاو تخليوه فيكس
هذاك لا لين الاولى خليوها فيكس، ما تغيروهاش، ما تغيروش لا لين الاولى، تغيروا لا لين الثانيه والثالثه. دونك هنا غادي نجي انايا غادي نخدم بلا لين 2 ولا لين 1. دونك لا لين 2 غندير لها موان لا لين 1، غنشد هذا غنقصو من هذا باش تمشي ليا الفا مع الفا. دونك هذا نقصو من هذا تمشي الفا مع الفا، واش بقى ليا بيتا تي موان بيتا، ها هي بيتا تي موان بيتا، واش بقى ليا غاما موان غاما تي، ها هي غنعمل بيتا، ها هي بيتا بيتا فاكتور تي موان زا، باين هذا الشيء. وهنا غنعمل بموان بيتا، علاش؟ باش تخرج ليا تي موان زا حتى هنايا باش نعاود نعمل بها عاوتاني. دونك هذا الشيء راه باين. دونك هنا غنعمل بالتي موان زا فاكتور بيتا موان غاما، ها هي، ويخرج لي تيكال زيرو. دابا في الرياضيات شنو جا نعرفو او ماتيماتيك؟ هاد ليكواسيون لا ريزوليسيون ديالها هي هادي، هذا تيساوي زيرو او هذا يساوي الصفر. مزيان. دونك هنا غادي بليكيفالونس، من بعد ما غيبقاش ليكيفالونس غيولي امبليك. علاش؟ حيت قلنا في الكونديسيون بان تي ديفيرون دو 1، سي تي ديفيرون دو 1 يعني هذا ما يمكنش نخليوه يتيكالا زيرو، حيت الا خلينا هذا تيكالا زيرو غيولي تي تيكالا 1. ولكن حنا ماشي هو هادشي اللي افترضنا، حنا افترضنا تي ديفيرون دو 1. دونك هذا غيتحيد، هذا غندير ليه بحال هكذا مشى، وبالتالي غيولي الالتزام، ما غيبقاش عندي التكافؤ. شحال من واحد كاين اللي ما فاهمش هاد القضيه هادي، تيزروط تيحط التكافؤ والاستلزام ما تيفرقش بيناتهم كاع. مزيان. دونك غتبقى ليا هادي اللي اتيكالا زيرو، سيتادير كو بيتا اتيكالا غاما. يعني هاد ال 2 موان ال 1 شنو عطاني؟ هاد ال 2 موان ال 1 شنو عطاني؟ مزيان. دابا غادي نمشي نشوف عاوتاني واحد لا ديفيرونس اخر، غنشد لا ديفيرونس ديال ال 3 مع ال 1 عاوتاني، ال 3 مع ال 1 يعني شديت هاد الاخرين نقصو مع هذا، لا ميم شوز، نفس الحساب، غير الحساب، جر هذا نقص هذا من هذا، غتخرج لينا الفا اتيكالا غاما. هانتوما نعاودو عاوتاني ماشي مشكل. دونك الفا تي موان الفا، الفا تي موان الفا غتعطيني هي الفا فاكتور تي موان زا، هاد بيتا غطير مع بيتا، بيتا اللي هنايا، هاد بيتا اللي هنايا غطير مع هاد بيتا اللي هنا، وغاما موان غاما تي، غاما موان غاما تي، هاهي غاما موان غاما تي غتعطيني هي ناقص غاما فاكتور تي موان زا بحال اللي درنا، وغنعمل عاوتاني بالتي موان زا فاكتور غاما موان فاكتور الفا موان غاما اتيكال زيرو. دونك هذا عاوتاني اتيكال زيرو، هذا اتيكال زيرو. هنا في لا كونديسيون ما عندناش، دونك هذا حتى هو غيمشي في حالو، نضربو عليه حتى هو، وغيبقى لنا الفا اتيكالا غاما. دونك هاد لي دو كونديسيون، هاد الكونديسيون عطاتنا هادي وهاد الكونديسيون عطاتنا هادي. دونك هاد لي دو كونديسيون هادو اللي حصلنا عليهم هما هادو، الفا اتيكالا غاما وبيتا اتيكالا غاما. دونك شنو غنديرو؟ قلنا الا كانت، دونك الا كانت تي ديفيرون دو 1 راه هادشي غيخرج لينا هكا، غتخرج لنا الفا اتيكالا غاما وبيتا اتيكالا غاما. مزيان. اذا نمشي نعوض هادشي في لا لين الاولى، نشد لا لين الاولى، لا لين الاولى اللي هي هذه اللي كتبقى فيكس، اللي كتبقى فيكس غنمشي نعوض فيها. شنو نعوض فيها؟ نعوض فيها هاد لا فالور ديال الفا وديال بيتا، نعوضهم فيها ونشوف شنو يخرج ليا. ملي جيت اسيدي وعوضت هنايا الفا بغاما وهنا بغاما وهنا بغاما، عطاتني جوج غاما اش زائد غاما تي، ها هي جوج غاما، ها هي غاما هي جوج غاما زائد غاما تي. دونك هي جوج غاما بلس غاما فوا تي. ملي غنعمل بغاما غتعطيني هي غاما فاكتور تي بلس فاكتور 2 بلس تي اتيكالا زيرو، ياك؟ ها دابا هنا خرج ليا بلان اخر، وانا نوريكم هذا البلان كيفاش القالب ديالو. دابا هذه عاوتاني شنو كتستلزم لينا؟ هذه نورمالمون راه من هنا لهنا خصو يكون تكافؤ، مي حنا غادي نختصروا. هذا يساوي الصفر او هذا يساوي الصفر، ياك؟ دابا الا كان هاد جوج بلس تي اتيكالا زيرو، هاد جوج بلس تي اتيكالا زيرو، هاد جوج بلس تي الا كان هذا يساوي زيرو، زيرو فوا غاما غيعطينا زيرو، زيرو اتيكالا زيرو. هنا هادي غنضطر نكتبها ونعاود، حيت شحال من واحد يقدر يزلق في هادي. دونك عندي غاما فوا 2 بلس تي اتيكالا زيرو. هنا غنجي نقول سي تي اتيكالا موان 2، الا كانت تي اتيكالا موان 2. دونك شنو يعطيني هادشي؟ غيعطيني غاما، غنعاود هنا موان 2 بلس 2 اتيكالا زيرو. دونك فوا زيرو اتيكالا زيرو. شنو كيكافئ هادشي؟ هو زيرو يساوي زيرو. عندك شي تقول لي هي غاما اتيكالا زيرو، هي فيت اتونسيون، زيرو اتيكالا زيرو. شنو هي لا فالور ديال لامدا؟ الله اعلم، الله اعلم.
ما عرفناش وبما انك ما عرفتيش لا فالور ديال لامدا، اذا ما تقدرش تقول لا فامي راها ليبر. واخا تلقى الفا وتلقى بيتا اتيكالا زيرو، واخا تلقى الفا اتيكالا بيتا اتيكالا زيرو، وهنا يخرج لك بحال هكا هاد لامدا هادي ما عرفتيش لا فالور ديالها، ما يمكنش تقول راهم ليبر. غتقول لا راه هي هذيك، راه كتحط في الامتحان بحال هادي، تيبغيو يشوفوا التلاميذ واش فاهمين ولا لا. وها هي راه بحال هادي نيت خوتها، وركزوا معايا باش ما تمشيوش غالطين. دونك هنا قلنا الا كانت تي ديفيرون دو، دونك قلنا حنا شفنا فاش الا كانت تتساوي ناقص جوج، يعني راه تخرج لنا زيرو فوا لامدا، وتعطينا زيرو اتيكال زيرو، ما غنلقاوش لامدا. مزيان. دابا شنو نديرو؟ غنستنتجو بان هنايا هنا باش تكون هاد لا فامي، باش تسمعوا مزيان، باش تكون هاد لا فامي ليبر خاص تي تكون ديفيرون دو موان دو، يعني ماشي غير ان، خاصها تكون تا ديفيرون دو موان دو. دونك الا كانت ديفيرون دو موان دو، بمعنى غاما هو اللي غيساوي لنا زيرو. ها هي si on déduire que si t différent de moins 2 alors lambda est égal à 0. إلا كان هاد t différent de moins 2 بمعنى هذا كامل يخالف الصفر، يعني إلا كان هذا كامل يخالف الصفر، هذا كيعني بأن لامدا راه هي لا تساوي الصفر. صافي فوالا نقولوا سي تي، دونك هادشي هذا امبليك كو لامدا est égal à 0. دونك فوالا هي هادي وحنا قلنا هنايا. Et on déduire que si t différent de moins 2 cela implique que lambda est égal à 0. وهذا الشيء امبليك كو الفا est égal à 0 بيتا est égal à 0. من جبنا هذا الشيء هو هنايا. الا كانت لامدا est égal à 0 اذا الفا est égal à 0 وبيتا est égal à 0. هاي d'où alpha est égal à bêta est égal à gamma est égal à 0. La famille U1, U2 et 3 est libre si et seulement si. وسمعوا مزيان، خاص تي تكون ديفيرون دو 1 وخاص تي تكون او ميم طون ديفيرون دو موان 2. سيتادير تي ديفيرون دو 1 اي موان 2، يعني تي ما خصهاش تساوي 1 وما خصهاش تساوي موان 2. ومالوغوزمون لا دوزيام ميثود ديال الديتيرمينون ما كتعطيكش بعض المرات هادشي اكزاكت، ماشي بحال هاد لا ميثود. المهم دابا غادي نشوفوا ديال داك البارتي الثانيه اللي فيها البولينوم. فوالا اللي فيها البولينوم. دونك سوا عاوتاني شنو غنديروا؟ نرجعوا لا سيري باش كلشي يتبع معنا مزيان. دونك فوالا ديالي هذا هو ليكزيرسيس، هو هذا جو بونس راني كاتبو هنايا. فوالا يات donc R2 de X, P de 1 est égal à P de 1, à P de 2, à P de 3, à P3. Donc هنا غنشوفوا هاد لا فامي واش ليبر. هاد لا فامي شنو هي هاد لا فامي؟ لا فامي P1 P2 P3. هنا كنتكلموا على دي بولينوم ماشي دي فيكتور. هنا il faut faire attention. donc شنو نديرو؟ غنجي سيدي غنقول سوا لا ميم شوز كنا كنعوضوا اي غنعوضوها هنايا بالبولينوم الفا P1 بلس بيتا P2 plus gamma P3 est égal à 0 tel que alpha beta est égal à alpha beta gamma appartient à R. صافي مزيان. لا ميور ميثود الله يرضي عليكم، الله يرضي عليكم، الله يرضي عليكم الا ما تبعوا مزيان وركزوا مزيان. وهاد لا ميثود حفظوها بهذا المفهوم، يعني حفظوا هاد لا ميثود، ماشي تحفظوا الكتابه، حفظوا الطريقه، عقلوا عليها، استعملوها هي باش ما تدوخوش، لان لي بولينوم راه تيدوخوا. دونك هذه لقيت لكم انا افضل طريقه، حاولت نبتكرها من عقلي، افضل طريقه باش ما تبقاوش تدوخوا. دونك هنا غتجي غدير الفا بي 1 هي هادي، وغتكتب الفا بي 2 وغتكتب غاما بي 2 غاما بي 2 وبيتا بي 2. هاي المهم ما كاتبهم هنايا الفا بي 1 بيتا بي 2 وغاما بي 3. هادو كل وحده فيهم تحسبها. سير اخويا بشويه شد لي الفا بي 1 حسبها، وحسب هادي وحسب هادي. ها هما شنو هي الفا بي 1؟ هي الفا مضروبه في هاد البولينوم، في هاد البولينوم كامله، بمعنى نشر الفا على كل شيء، الفا هنا والفا هنا والفا هنا. عاوتاني بيتا فوا بي 2 بيتا فوا هاد البولينوم كامله. دونك هي 4 بيتا او كار اكس او كاري موان 5 بيتا اكس بلس 6 بيتا. عاوتاني هاد غاما غادي نشرها في هادشي كله، هي موان 5 بيتا موان 5 غاما اكس او كاري بلس 4 غاما اكس موان 9 غاما. غنشرهم بشويه. من بعد شنو غنجي ندير؟ غنجي غناخذ هاد لي كويفيسيون كاملين، ها هما غنجي ناخذ هاد لي كويفيسيون هادو كاملين اللي مضروبين في اكس او كاري، اللي مضروبين في اكس او كاري، داكشي اللي مضروب في اكس ياك. من بعد غناخذ عاوتاني
هاد الشيء اللي مضروب في اكس، ومن بعد عاوتاني ناخد هاد لي كويفيسيون اللي هنايا، باردون هادو كاملين، ومن بعد ناخد هادشي اللي هنايا. دابا هادشي اللي غناخد شندير ليه؟ غنقلبو، غيتقلب، بمعنى هاد ناقص جوج الفا 4 بيتا و موان 5 غاما غيتقلب، غيولي ناقص جوج الفا، وهنايا بلس 4 بيتا، وهنايا موان 5 غاما. عاوتاني هذا غيتقلب، هذا تيكون بحال هكذا، تنقلبو تنحطو في السيستيم، تنهز هاد ليكواسيون تنحطها هكا، تنهز هاد ليكواسيون اللي هنايا وكنحطها ها، وكنهز هادي وكنحطها ها. هو هادشي اللي هنا حصلت عليه، ها هو. من بعد غنحلو بحال الطريقه العشيه ديال اللي تنعرفو. دونك راه ساهل باش تحلو هادشي هذا. دونك عاوتاني غنشد مثلا، غنخلي هذا فيكس كما قلت لكم، هذا دائما خليوه فيكس، هذا هو دائما يبقى فيكس، ما تقيسوه ما تلحقوا ليه، خليوه فيكس. دابا غادي نجيو غنشدو هاد لا لين 3، اش نديرو ليها؟ لا لين 3 غنزيدوها جوج في ال 1. ال 1 ها هي ال 1 هي هاد الاول هذا لاحظوا معايا هنا عندي 4 الفا، اذا خصني هذا نضربه غير في جوج باش يولي عندي ناقص 4 الفا. الا ضربته في جوج غيولي ناقص 4 الفا، وبالتالي ملي غنجمع ناقص 4 الفا مع 4 الفا تعطيني هي زيرو، مشات صافي. دونك هادشي اللي درت ال 3 بلس 2 ال 1. دونك ملي نجمع هذا في جوج في هذا، دونك هذا يمشي هذا مع هذا، ونضرب هذا في جوج، هي شحال؟ هي 8. 8 زائد 6 غتعطيني هي 14 البيضه، ها هي. وهنايا هذا تا هو راه غنضربو في جوج، لان نضرب هادشي كله في جوج، ناقص 10 غنزيدها ناقص 9 هي ناقص 19 غاما. مزيان. غنجي للسطر الثاني، هاد السطر الثاني شندير ليه؟ لاحظ معايا دابا هذا باش نطير انا هاد غاما، شنو غندير؟ باش نطير الفا باردون، شندير؟ غنضرب هذا في جوج، غنضرب هذا في جوج. دونك الا ضربت هذا كامل في جوج يعني ال 2 غنضربو في جوج، غنجمع هذا مع هذا يطير. دونك الطير تبقى ليا هنايا هاد، ملي نضرب هنا في جوج تولي عندي ناقص 10 زائد 4 اللي هي شحال؟ اللي هي ناقص 6 بيتا، ها هي. وهذا تا هو في جوج هي 8، و8 غنحيد منها 5 تبقى لي 3 غاما، ها هي. اذا هنا غاما شحال تعطيني؟ غاما هي جوج بيتا. اللي حسبتو هاد الشيء هذا، هاد ليكواسيون الثانيه غتعطيني غاما ايتيكال جوج بيتا. مزيان. وهذا دائما تنخليه فيكس، ها هو لونتو ليكم، ما تضربوش التماره، خدموا عقلكم، هذاك الشيء بقى فيكس حتى الاخر. وهنا شنو درت؟ غاما ايتيكال جوج بيتا، وجيت وانا نعوض بلا فالور ديال غاما هنايا، عوضت بها عطاتني جوج بيتا، ها هي. لاحظوا معايا هنا باش ما نطيحش في واحد الايرور، غنجي ندير الكالكوليتريس، غندير 14 ناقص 19 فوا جوج، ونشوف شحال تعطيني هي ناقص 24. حيت كاين هنا واحد الديكور تيشوف هنا بيتا وهنا بيتا تيقول لك صافي تخرج زيرو. وتخيل معايا الا كانت هنا 7 وهنا جوج، تخيل معايا بلاصه 19 تكون 7 وهنا تكون جوج، واش هادي تتساوي زيرو؟ واش بيتا كتساوي زيرو؟ وبيتا ما عندهاش الفالور. في هذه الحاله نعطيكم هاد ليكزومبل باش تعرفوا فريمون راه كاينين دي بياج خطيرين على الشعب وعلى الامه العربيه. 2 بيتا ايتيكال زيرو. دابا بحال هكا غتشوف انت بيتا هنا وبيتا هنا تقول لي صافي بيتا خرجات هي زيرو. غلط. وحسب هاد الشيء بعدا غتعطيك هي 14 البيتا ناقص 14 البيتا وهي زيرو. ولكن هاد الزيرو راه هو هاد الزيرو، هذا غيعطيك زيرو. اذا زيرو ايتيكال زيرو، ما خرجاتش لنا بيتا ايتيكال زيرو. هي الفو فير اتونسيون. انا راه كنوريكم دوك اللعيبات اللي باش ما تطيحوش فيهم. دونك هي ناقص 24 بيتا، اذا بيتا ايتيكال زيرو. دابا بيتا ايتيكال، دونك هادشي امبليك كو الفا ايتيكال بيتا ايتيكال غاما ايتيكال زيرو. دونك لا فامي بي 1 بي 2 بي 3 اي ليبر. سالينا. بالنسبه لا دوزيام كيسيون ديال هاد ليكزيرسيس هذا شويه طويله، فيها A وفيها B. Donc montrer que B est une base de R2 de X. Déterminer les composants de vecteur P. Donc فيها شويه الخدمه، دونك غنديرها في فيديو اخر ان شاء الله. لا تنسوا الضغط على زر لايك والاشتراك في القناه تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله. وغادي نتلقاو اللين ديال الفيديو في الديسكريبسيون، وغتلقاوه في لي بلاي ليست. اصلا الا دخلتوا غير البلاي ليست راه غيبان لكم لي فيديوهات كاملين.